أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. سبحان الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى. بلى وهو الخلاق العليم. بلى وهو الخلاق العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم بلى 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 وهو الخلاق
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. فسبحان الذي بيده فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء